صديقاتي الجميلات، اروح ن partager معكم l'ouverture تاع سافانا شراقه تاع محمد الماحي اللي نقولوا له الف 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 مبروك. شوفوا la déco، l'emplacement تاع ال restaurant، كلش، القعده، الماكله، c'était super super bon، les pizzas، les tacos، les hamburgers، les sucrés، les boissons، tout est parfait ما شاء الله. نقولوا له الف الف مبروك، عقوبه ان شاء الله لكل ولاية يفتحوا فيها فرع جديد. ان شاء الله تكون عتبة مربوحه يا رب. البنات، اليوم story برعاية محمد الماحي. هاد ستوريات كامل كيما راهم باش ندعموه فيهم. اليوم حنديروا حمله باش نلحقوه للمليون. انسان يستاهل، صاحب محتوى راقي، فيديوهات روعه، انسان طيب. اليوم شفت الناس شحال تحبوا، شحال تقدروا، شحال وقفوا معاه، vraiment ما شاء الله. même هو قال لهم اللي عنده واللي ما عندوش كاع مرحبا به عندي. والله c'était un plaisir. نخليكم تكملوا تشوفوا les stories وارواحوا نزيد. هاي صديقاتي، مساء الخير، وش رايكم؟ ان شاء الله تكونوا توحشتوني كما انا توحشتكم بزاف. قول على معوج سكر هكا. اليوم كاين une personne اللي نحبها بزاف، خويا زيكولاتا، من رمضان ويقول لي شري PC، شري PC، شري PC، وانا j'ai pas eu le temps، alors شريت له ال PC اللي كنحبو. ترى يلا نروحو نديرو له surprise ومن بعد نروحو l'ouverture تاع محمد تاع ال restaurant ديالو. يلا، و bien sûr كرهت الطوموبيل هكا وانا خدامه هكا وانا نجري، عييت انا مع العشية هنا les environs تاعي تداري ابراهيم شراقه et tout، نروح لهم بوسيلة نقل جد confortable and نموت عليها، هاد le côté caché اللي كنتو مخبياتو. ايوا اليوم راح نوريهم. يلا صحاباتي، نعرفكم ب happiness. Yeah، this is my happiness، so انا نعيط لها happiness.